to 90% of the cases with a good contraction, increased flexion, it will rotate to occiput anterior. لكن this is not a spontaneous, يعني it will rotate during labor. لكن in 1/5 of the cases it will rotate to direct occiput posterior. وهذا ليش راح نسميه؟ شو هنسميه هيجي؟ persistent. صار persistent occiput posterior. Okay, how shall I deliver persistent occiput posterior? ممكن manual rotation. إذا هو مثلا right occiput posterior ممكن أني أفرغ إذا حتى أحوله إلى occiput anterior in this way. أو إذا كان left occiput posterior I can do rotation of the head أحوله إلى occiput anterior. Then this is one. The other things ممكن he can deliver spontaneously as face. لاحظوا شو نسميه هذا مو face presentation فرقوا هذا face to pupils. Okay, as face to pupils. Or the other form شو ممكن إنه by forceps or by ventrals. زين هذه ممكن إنه أستعمل. وإذا لا still the head is high not engaged or prolonged second stage في anterior cesarean section. For deep transverse arrest هو ديفتر وقف على deep transverse arrest وتقريبا إنه السيرفكس fully dilated بعد there is no progress أكثر من هذا. فأما أسوي لها manual rotation وبعدين extraction أو إنه راح تكون ventouse وأسوي لها rotation ودelivery أو كيلانز اللي ما نستعملها حاليا. والأفضل إنه إذا بقى على الحال راح ينتهي بسيزاريان section. زين. What about face؟ الفيس راح يكون بهالشكل من يكون منتو anterior وما عنده مشكلة. زين لأنه diameter is small and the baby will deliver. تلاحظون شلون by flexion مو هيجي من كان occiput anterior delivered by extension من يكون face will delivered by extension وبعدين أكمل by flexion sorry وأكمل الدليفري مال الهيد. لكن من يكون منتو posterior تلاحظون شلون منتو posteriorly هذا السكرم is very long يعني ممكن يطلع لا by extension ولا by flexion ولا بأي طريقة أخرى. فإذا it will end with obstructed labor إذا ما شخصتها. والأفضل إنه لازم تكون من البداية cesarean section. For breech for transverse إحنا مثل ما قلنا أما اللي حنسوي external cephalic version delivery أو من الأساس هي إذا كانت إنه in labor وإذا كان أو rupture brain فهو cesarean section is more safe. For breech البريتش واحدة من الدليفريز اللي هي نفضل أنها تكون without any interference. كل ما نسوي interference بالبريتش كل ما تسوينا مشكلة. من أسحب بسرعة بالبريتش راح أنتهي بextended head. فدائما إحنا البريتش نقول don't interfere just observe. أنا أتفرج على الأم زين على شرط أني مقدرة كل الأمور وأعرف إنه هي يعني she can deliver. فراح يبدي ينزل الهيد البوتوك واحدة ويا الكونتراكشن أنا كل شيء ما أسوي زين بس هو ده ينزل واحدة. أوكي شوف واحدة الرجل واحدة طلعت. تلاحظون إنه هو مجرد إنه يوصل إلى فد مرحلة مرات الفوت والدليفرد ألون زمنا شوي يعني هذه الفوت والدليفرد ألون. إذا ما طلعت الفوت وظلت extended هاي اللي سميناها من قدم اللكشر شو نسميها؟ How shall I deliver the food? Extended leg. شو نسميها؟ البينارد اللي أنت سويت فتاب خفيفة عني أضرب النية posteriorly نشوف رأسا هي اللي يصير بها flexion الليج والليج الثانية والفولو. أوكي؟ أنا لحد الآن كل شيء مسويه ولا كل مريضة واحدة تدفع وده ينزل البوتوك واحدة إلى أن وين أوصل إلى أن ظهرت الأمبلايكس عندي. من تظهر الأمبلايكا I will make a loop just a small loop من الأمبلايكال كورد أسحبه لبرا. أولاً to be sure حتى أقلل pressure عليه وحتى to be sure of pulsation. وأظل أتفرج على المريضة هي واحدة اللي ينزل البادي كله إلى حد وين؟ إلى أنه lower end of the scapula appear. lower end of the scapula appear. بهالمرحلة هسه أنا رح أبدي أتدخل for delivery of the hand.
شوية أفرها بهالشكل هذا. طبعا شلون ألزم البيبي؟ أول شيء بتاول، وألزمها بهالطريقة، إيدي على الإليك ريست على بوني بارت، ما أخلي ألزم بهالشكل هذا وأسوي تروما للأورجنز بهالشكل هذا. روتيشن صغيرة راح تطلع هاي الأرم، روتيشن صغيرة ثانية راح تطلع الأرم الثاني. زين، إذا كانت الأرم اكستندد بهالشكل هذا مثل ما قلنا هيجي، شلون راح أجيبها؟ راح أجيبها باي لوفزت مانوفر، هاي اللي قلنا عليها. واللوفزت مانوفر هي أني أفر البيبي 180 درجة حتى تطلع من الأرم من النك، أجيب هاي الأرم وأرجع 180 درجة فتطلع الأرم الثانية. هاي هي اللوفزت مانوفر. أوكي، طلعت الأرم وطلع كل شيء، وأني هسه أيضا أعوفة واحدة باي جرافيتي، يبدي ينزل شوية شوية. أنا ليش أخاف دائما من الأفتر كامينج هيد بالبريتش؟ ما أخاف من السيفاليك، أخاف من البريتش من الهيد اللي يصير. ليش؟ عندنا مجال لحد التمنس، عندنا مجال. احنا طبعا بالمناسبة التايم اوف ديليفري between the body and the head must be between 4 to 8 minutes تقريبا. لا not too quick neither too slow، لأنه إذا too quick راح أنتهي باكستنشن of the head، وإذا too slow إيش راح يصير؟ ممكن يصير إنه fetal hypoxia وكورت compression for long time فينتهي fetal hypoxia. فإذا لازم تكون in between التايمينج مالتها. فليش أخاف من الهيد؟ ما حد قال لي. لأنه أنا بالوقت بالشكل الاعتيادي بالهيد I have time. زين عندي 8 ساعات، عندي 6 ساعات. the head will be adapted by molding هيجي to the shape of the pelvis. هنا بالبريتش ما عندي غير few minutes. زين في التايم اللي عندي ما يكفي إنه يصير good molding. لهذا السبب حتى يعني نفس السايز البيبي بنفس البلبس لو يجي سيفالك شوف المرضى راح تجيب، لكن جابتها بريتش يحصل هيد مرض. اوكي، لهذا احنا دائما عندنا رعب من موضوع الهيد، من نوصل للهيد ديليفري اوف نسميه ديليفري اوف ذا افتر كامينج هيد ان بريتش. اوكي، الى ان لحبقى انتظر الى ان تظهر الناب اوف ذا نيك، هاي اسفل الشعر. من يظهر الناب اوف ذا نيك I will proceed، معناتها الهيد is engaged ودخل بالبلبس. I will proceed وهي delivery of the after coming head. عندي different method اللي نستعملها حاليا هي الموديفايد ميراسيوس ميلي فايت مانوفر. هو هذا على اسم طويل، على اسم العالم الألماني اللي سواها. قبل كنا نخلي الفينجر بالحلق ونسوي فليكشن على مود الهيد، شافوا هاي تروماتيك، هسه بدأوا يسووها بهالشكل هذا. أخلي two fingers here زين، واسوي فلكشن والايد الثانيه هنا to induce flexion. طبعا الاسيستنت يسوي لي suprapubic pressure to induce more flexion of the head. اوكي، واسوي I deliver the baby in this way. الطريقه الاخرى انه اخلي فورسبس اللي هي البايبر فورسبس للبريش، مو الفورسبس العاديه زين، والاسيستنت يلزمني البدي واني اسحب الافتر كامينج هيد. هاي الموستلي يوز تو ميثود for delivery of the after coming head in a breech. طبعا بعدين رح I will check the baby check the genital tract for any injury. اوكي، الشيء الاخر اللي ممكن يصير عندنا شنو هو الكومباوند presentation، و the most common هي hand و head. اوكي، مو هيجي؟ ايش راح اسوي بالكومباوند؟ على الاغلب هي الهاند وحدها راح تصعد لي فوق زين. فاللي راح يصير انه ويا الديسنت تصعد الهاند up، و if it is not ascend up I will push it by my hand up. اوكي زين، هذه هي الكومباوند. وعندي الكيس اللي one of the most urgent cases بالأوبستاتريك اللي هي شنو هي؟ وين البلاسنتا مالتي؟ اللي هي شنو هي؟ اللي هي common with malpresentation اللي هي chordal prolapse. زين، البيبي is breech وفوتلينج. أتوقع إنه إحنا رح نسوي ويا السفل حتى نتعلم إيش رح نسوي. المرضى جتي بس صارت ولادة استلمتها، شفت الكورد بهالشكل هذا، بدي أسوي لها بيبي، شفت الكورد بالفاجينا
اوكي. فإذا a chord prolapse. شنو الفرق عن chord presentation؟ إنه الكورد هنا obstructed يعني حيصير بيبي راح يقلب blood supply. الchord presentation membrane intact. chord prolapse membrane rupture. Okay. How shall I proceed with the delivery؟ طيها emergency خلال 10 دقائق إذا ما جبت البيبي راح يموت لأنه الكورد compressed by the presenting part. ف the first point to determine whether the baby is alive or not. مو هيجي؟ إذا كان dead why I'm in a hurry ماكو داعي أستعجل أجيبها على كيفي. إذا كان alive baby فلازم إنه أني I will act quickly. فش راح نسوي؟ راح أول شيء إنه ألقي طريقة شلون how to elevate the presenting part حتى أبعدها عن الكورد. فأما أخليها in Trendelenburg position هيك السرير كله أصعده بحيث المقعد مالتها يصعد لي فوق، كل السرير أسوي بهالشكل هذا، أو أخليها إني chest position المريضة الأمية مو البيبي، إني مثل وضع السجود بالصلاة زين، يعني عني وعلى الشيست تنام حتى إني مالت البوتك يكون عالي، بذلك إنه ممكن شوي البريزنتنج بارت يبتعد عن الشيء الآخر. ممكن في rapid installation of the normal saline في 500 cc أخلي أدفع بالبلدر باي كاثيتر من تملي البلدر أيضا راح يدفع البريزنتنج بارت. كل هالفكرة حتى أقلل ضغط البريزنتنج بارت على الكورد بين ما أحضر أموري بالعمليات. زين. طبعا إذا المريضة 8 cm 9 cm هذه المريضة احتمال إنه خلال 5 minutes she will deliver، ما أستعجل، مجرد إنه أكسجين وأحاول إنه أجيبها بشكل سريع، أو احتمال إذا كانت fully dilated cervix forceps أو ventouse وأجيبها. إذا لا بعدها early in labor أو viable fetus فأخذها for cesarean section. أوكي. أكو بعد سؤال؟ ترى السؤال إذا طلع البريتش برزنتيشن طلع البادي وبلس الهيد شلون تحوليه سيزاريان ولا شلون؟ إذا تحول من البريتش هذا طبعا في الباد اسسمنت أنت مسويها من البداية معناتها زين، يعني أولا رح تحاول إنها تعطيها في مصر اللاكسنت حتى وتاخذها للعمليات، أنت تتأكد إنه البلدر أمتي. إحنا نعطيهم عادة بافيدين إذا إحنا بصاتة ولادة، فأمتينج ذا بلدر إذا أنا مسويت لها أمتينج وأعطيها بافيدين وأحاول أسوي سوبر بيبك بريشر، وإذا ما فعل أخذها للعمليات أخليه ينطيني هالوثين. مين وايل يعني بين ما أفتح بطنها ترى البيبي رح يكون دايت، يعني صايرة بس كلش قليلة هيك حالات، لأنه يفترض إنه أنا مسوي جود أسسمنت من قبلها وعارفة إنه هذا البيبي رح يطلع لو ما يطلع. هو ما يطلع طبعا يعني إلا إذا كان هايدروكيفالي، إذا كان بيفيد أنوماليز مثلا. أما إذا كان اكستندد فويا هالمانوفر ويا سوبر بريشر يرجع يصير ديفلكشن. أكو بعد سؤال؟ أنتوا جيتوا سكلر ما عدا هالباقي الأشياء؟